السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم وليداتي في حلقة جديدة من أجي تعلم. هنايا غندوزو من الصفحة 66 من المقرر ميزابخونتيساج سيزيام. إذا نشوفو أول هنايا غندوزو الغرامير لا كومباريزون. هذا درس جديد كاين في الغرامير لا كومباريزون. إذا نبداو أول حاجة j'observe et je découvre. Rachid Louali est connu comme quelqu'un d'engagé. رشيد الوالي est connu comme quelqu'un d'engagé. إذا هنا معروف رشيد الوالي هو الممثل. إذا est connu معروف بحال أنه شخص ملتزم أو أنه شخص responsable. إذا هي engagé. هنا اللي تيهمنا في هذه الجملة هي comme. دوزو الجملة الثانية cet artiste est le plus célèbre. هنا هذا الفنان إنه الأكثر شهرة. le plus célèbre. Troisième, les photos sont aussi intéressantes que les textes. الصور كذلك مهمة مثل الكتابة أو مثل النصوص. D. Ce quartier est moins sale que les autres. Ce quartier est moins sale que les autres. إذن هذا الحي إنه أقل وسخا من منطقة أخرى أو من مناطق أخرى أو لا أقل اتساخا. Pour cette mission, il y a autant de filles que de garçons. إذا بالنسبة لهذا البرنامج ميسيون أو المهمة بالنسبة لهذه المهمة il y a autant de filles que de garçons. يعني تقريبا بحال الدراري بحال البنات نفس النسبة. تلاحظوا هنا عندنا comme le plus aussi que moins que autant de ou que. هادو هما اللي تنديرو بهم لا كومباريزون تيتسماو لي كومباراتيف. اذا باش ندوزو الاول سؤال observe les phrases ci-dessus. السؤال الثاني اش قال لي هنا quels sont les mots utilisés pour comparer. اذا باش ندير انا مقارنه شنو هما الكلمات اللي غنستعمل. كاينه comme كاين لو بلو كاين aussi que moins que كاين autant de que. هادو هما اللي لقينا في لي فراز ديالهم. مزيان ندوزو ل 3 lesquels expriment un rapport d'égalité, un rapport d'infériorité, un rapport de supériorité. اذا هنايا عطيني في هادو شكون هو اللي تيعطيني المساواة ليغاليتي. اذا التساوي هذا قد هذا او لا لانفيريوريتي الاقليه هذا اقل من هذا او لا واعطيني اللي تعطي السوبيريوريتي اللي هي الاكثريه او الاكبر. اذا بالنسبه لليغاليتي عندنا كوم اوسي كو اوتون كو. هادو تعني ولا قدوا في الفراز يعني هذه تتساوي هذه. لانفيريوريتي موان كو باينه موان هي اقل موان كو او بالنسبه لا سوبيريوريتي هي لو بلو. هادو هما اللي عندنا في لا فراز. نشوفوا هنا الدرس ديالنا. moins que ce sont des mots utilisés pour comparer. إذا اللي بغيت نقارن أنايا شي حاجة شي جوج العناصر تيخصني نستعمل هاد المصطلحات أو لا هاد لي زيكسبرسيون اللي عندي هنايا. ce sont des comparatifs تيتسماو هما لي comparatifs. إذا هاد comme tel que aussi que plus que autant que le plus le meilleur moins que تيتسماو les comparatifs ou des superlatifs. Ils peuvent exprimer un rapport d'égalité. Ils peuvent exprimer un rapport d'égalité. إذا ممكن نقول مثلا جوج الحوايج يعطيني المساواة التساوي أو لا يعطيني supériorité بغيت نقول مثلا أنا كبر شي حاجة من الأخرى أو لا l'infériorité بغيت نقول شي حاجة أقل من الأخرى. إذا كما تلاحظوا عندي هنا comparatif أو superlatif يعني الأفضلية الأفضل هي السوبرلاتيف وبالنسبة للكومباراتيف هي المقارن. إذا هنا المقارن شكون اللي عندي هنايا عندي ليغاليتي وعندي سوبيريوريتي وعندي لانفيريوريتي. كاين ليغاليتي باش نستعمل في لي كومباراتيف تنستعمل اوسي كو اوتون كو. سوبيريوريتي تنستعمل بلوس كو ولا بلوس دو كو. والانفيريوريتي تنستعمل موان كو ولا موان دو كو. بالنسبه للسوبرلاتيف عندي سوبيريوريتي والانفيريوريتي. هنا لو بلو سيليبر كما شفنا
يعني اكثر شهره او المشهور اكثر. Le ou bien là, les meilleurs. Le meilleur joueur, c'est كذا. Le meilleur danseur, le meilleur chanteur. إذا تنشوف هنايا تنستعمل les meilleurs ou bien la meilleure ou bien le meilleur على حسب لا بيرسون تنهضر عليها أنا هنا. وبالنسبة للانفيريوريتي أقل تنقول le moins cher. Le moins possible. ديما هاد لو موان هي أقل حاجة. وهنا les pires أخيب حاجة. pire تنقول بيغ هي شي حاجه خايبه بزاف. لو بيغ ولا لا بيغ ولا لي بيغ على حسب شنو هي الكلمه اللي غتجي موراه. اذا هنايا شفنا لا كومباريزون بالنسبه للباج 66. اذا ان شاء الله في الحصه المقبله غندوزو للباج 67. شكرا على الانتباه. اذا كان شي استفسار ممكن تطرحوه لينا على القناه.